اليوم كلش حارة، راح ارجع البيت. يعني صارت الظهر يا معود. okay، انا شوي جوعان، راح اشوف هاي الخبله ساحة وش طابخه. ولادي ودينا راس الشارع. حجي، الشارع مسدود والفرطوية دوخ راسنا، خذها مشي احسن لك. ابني، ليش مسدود؟ مظاهرات صبات، وهذا الفالحين بيه، حبون يسدون الشوارع، بس هذا الفالحين بيه. ما يخالف، بس فضها. حجي، صار. ابني ابني، اطبق لي غاد لا يم الزبالة. ها، صار حجي، صار. اشو هم طبقت يم الزبالة. ادري حجي، ما تشوف بين كل زبالة كل زبالة، هسه وين اطبق هاي؟ يلا انزل حجي، يلا تنزل. يلا خل ارجع ارتاح لي شوية، هلكت. ها بوسي، شو تريد جايني؟ شنو لك مسوي لك حاجة؟ احكي، يلا احكي. يابا يابا، انت على الدواوين، oh my God، انت تقطع اليوم. شنو على اساس ابوك علامة؟ هي المتوسطة بقوة، ابوك خلصتها بالبسط، يلا خلصتها، يلا انت يا صف مو ثالث؟ ها يابا، هي سهلة حسب تقول المعلمة، هو بس خلي دائرة حول الحل الصحيح. امل الله، جيب خلينا نشوف ايش عندك. نشوف هذا السؤال الاول، يقول لك لا تقطف الطعام، الازهار، الصحون. لك خلي اصبعك على الاجابة الصحيحة، مو خشمك يا اثول. امي قالت انت تحل مو اني، يعني ايش دخلني؟ مو انت بالصف الثالث قبل اني؟ يلا هسه هذا السؤال الثاني، حيوان اليف: الاسد، الذئب، الخروف. الاسد غير. لك يا غبي، الاسد حيوان اليف؟ ولكن مالك هذا الغباء؟ يابا، امي تقول اني شبهك. ولك امشي امشي، ولي من هنا، خلي امك هي تقريك. هو اروح اصعد ابقى وحدي بالغرفة فوق احسن لي. امي حكت، امي قالت شلون راح الشردة هذا هو وامه. هو ما صار الغدا، انت وين الغدا؟ بشر، الساعة 2 يا معودة. عيني الزبالة وياك. اي، وهذا الفالحات بيه زبالة، اني قابل. عيني وغني يصير شوية. انا ما ادري ليش ساكت لها، ما تلام امي تسميها سحورة مو سحورة.